كان يعتقد الشاعر الكبير محمود درويش أن أمه تحب إخوانه أكثر منه، وهذا الشيء تسبب له بمشاعر سلبية في الطفولة. ولكن عندما سجن في سجون الاحتلال أتت أمه تحمل القهوة والخبز، وظلت تقاوم الاحتلال وتقاوم الجنود لحتى قدرت تدخل وتوصل له الخبز والقهوة. فكتب أجمل ما يمكن أن يقال في حق الأم: أحن إلى خبز أمي وقهوة أمي ولمسة أمي، وتكبر في الطفولة يوما على صدر يومي، وأعشق عمري لأني إذا مت أخجل من دمع أمي. خذيني إذا عدت يوما وشاحا لهدبك، وغطي عظامي بعشب تعمد من طهر كعبك، وشدي وثاقي بخصلة شعر بخيط يلوح في ذيل ثوبك. عساني أصير ملاكا، ملاكا أصير إذا ما لمست قرارة قلبك. ضعيني إذا ما رجعت وقودا بتنور نارك، وحبل غسيل على سطح دارك، لأني فقدت الوقوف بدون صلاة نهارك. أمي هرمت، أمي هرمت، فردي نجوم الطفولة حتى أشارك صغار العصافير درب الرجوع لعش انتظارك.